والله شفت شيء جاي يفوت رافع الكبوس، لا حاكيني ولا واحد، لا هذا ابد، والتموا عليه سكاكين بعضهم هواي. من كان ياخذ بالدوريه؟ سيدتين العدد. المنتسبين موجودين سيدي. موجودين هم جبتهم. انت وياك؟ لا سيدي. سيدي العدد والسائق. شلون صار الحادث؟ سيدي الصبح طلعنا من القاطعة توجهنا لمحل مرابطة. فكانوا المتظاهرين خالين كبوسات البلاستيك الحمر. وين يا مكان؟ تقاطع شاوي مقابل مجلس محافظة بغداد. من العلاوي؟ لا سيدي، مقابل مجلس محافظة بغداد، نزلة جسر السنة. نزلة جسر السنة سيدي. مال السنة. اي سيدي. فنزل السائق يوخر الكبوس. لحظة مال السنة وين مجلس المحافظة؟ سيدي أول ما تنزل جسر السنة صالحين تقاطع الشاوي يعني من مجلس المحافظة. بالضبط. اول ما تنزل الجسر السفارة الايرانية، لا تريد السفارة الايرانية المحافظة، هو هذا التقاطع. هو المظاهرات سيدي هنا. كانت الثقافة. نعم سيدي. زين. فسيدي نزل السيد اتجاه السنة؟ نعم سيدي. هم قاطعين كانوا؟ خالين هاي الكبوسات الحمر البلاستيك. زين. فاحنا ما محافظة بغداد هاي الكبوسات، عبالنا مجلس محافظة بغداد خالين. نزل السائق وخرها. اجى واحد من عندهم. انت وجهته ترجع؟ اي سيدي، حتى نروح محل مرابطه. زين. المرابطه مالتك وين كانت؟ هو سيدي بشارع الصالحيه، على يعني للمتظاهرين. حماية المتظاهرين. نعم سيدي، هو كل يوم هذا. فاجى واحد من عندهم على السريع كمشني منه وغلط علي ودفعني. فكمشته من ايده، قلت له ليش؟ هو راسا جاك يعني؟ اي سيدي، قال لي انتم كراد، انتم ما تحسون بينا ما كراد؟ اي يقول لي انت كردي شلون؟ انت كردي؟ اي يقول لي سيدي انت كردي؟ انت كردي بالاصل؟ لا سيدي، هو يعني يقول لي يقول لي انتم كراد، انتم بيشمر يعني ما تحسون بينا، انتم منو شنو ليش؟ يقصد عنه هذا فسيدي دفعني كمشني منه، فكمشته منه سيدي. من كمشته منه اجوي 20 30 واحد سيد، مجموعة هواية. نعم. فبدوا يكمشون، واحد يدفع من ورا، واحد يدفع من قدام. صرت بنصهم هم هواية. فسحبت سيدي مسدسي على مود بس يعني ابعدهم، لان حاوطوني يعني هواية ظلوا. واحد ضربني سيدي. احنا نبات العصا من وجهنا ليها، لان صح هي من المكافحه العسكرية هي مقاطعه. خاف يضربون مثلا نبات، واحد يضرب مثلا مواطن بها فد شغلات، هم بها شغلات احترازيه. بس انت راسا سحبت المسدس. زين. مو سيدي بالبداية ضربوني. الولد اللي اجى. فسيدي ضربني كله، الولد اللي يعني واحد من عندهم مجروح. اي سيدي ضربني كله. سيدي حتى هو ترى هاي. فمن ضربني كله سيدي رجعت التموا وجوي هواية، شافوا عركة وياهم يعني هم المتظاهرين بيناتهم، فحاولت انسحب واخلي المسدس بالسيارة ليروح واحافظ على سلاحي بالسيارة، وطلعت بندقية حتى بس ابعدهم لان صاروا كلش هواية. ما صاروا كلش هواية، اجوا بيدهم بواري وعود وسكاكين. التموا علي رادوا ياخذون البندقية اللي بيدي. فبعد ما اعرف يعني سيدي لين ظليت انضرب بواري على راسي وعلى ظهري ووقعوني. هسه شوي زلمة. دلك شو قال سيدي شوف. ثلاث ارباع ترى سكاكين وشايلين. فسيدي بعد الضرب بعد ما اعرف اللي صار يعني. اي والله سيدي وقعت. سيدي فاق الوعي. رادوا ياخذون السلاح سيدي. من فتح النار بالبندقيه. انا سيدي حتى ابعدهم لان صاروا سيدي هو سيدي الوحدة صاير بنصها. والمنتسبين وياك طاقم الدورية. سيدي انا اثناء ما يعني ما ادري بعد اللي يعني كنت احاول بس السلاح بيدي يريدون ياخذوه. كم طلقت فيه عيارات نارية غير؟ سيدي 4 لو 5 بالهواء. 4 لو 5 بالهواء. والبندقيه؟ لا سيدي بالبندقيه مو بالمسدس. بالمسدس ضميته بالدوريه سيدي لان قلت يعني اخاف ياخذوه. ترى سيارة سيدي هم مضربه. وكسروا سيارة سيدي. الجامع الامامية والبني سيدي. هم صورها. رئيس.